Good morning, greetings everybody, welcome back again. Thank you for joining us in this short meeting. Today we are going to talk about something that I've visited before, which is stress in English, التشديد في اللغة الإنجليزية. باختصار هناك نوعيتين من التشديد، التشديد على الكلمة والتشديد في الجملة. ضمن الجملة نتحدث عن شيء اسمه stress and intonation، لكن أنا أريد أقدم لك إياه باختصار وعلى طريقة بسيطة جدا حتى تفهم موضوع التشديد في اللغة الإنجليزية، وراح ناخذ مثال عليه للتوضيح. شنو تعريف التشديد أو stress in English؟ تعريف التشديد في اللغة الإنجليزية لغير المختصين، طبعا الفيديو لغير المختصين والمختصين، لكن بصورة عامة هو لغير المختصين حتى تفهم الموضوع بطريقة سلسة وما تحس نفسك أنه أنت يحتاج لك جهد كبير حتى تفهم هذا الموضوع. خلينا نيجي على موضوع التشديد أو stress في اللغة الإنجليزية حتى نستكشفه من خلال هذا التعريف. يعرف stress في اللغة الإنجليزية على أنه is the relative emphasis that may be given to certain syllables in a word or to certain words in a phrase or sentence. بالإنجليزي in English stress syllables are louder than non-stress syllables. يعني شنو؟ يعني اكو بعض المقاطع المشددة في اللغة الإنجليزية وبعض المقاطع غير المشددة في اللغة الإنجليزية. طبعا راح نيجي نعرف ليش هذه تشدد وليش هذه ما تشدد. باختصار لأن بعض الكلمات تحمل معنى وبعض الكلمات لا تحمل معنى أو تحمل دالة قواعدية، وبالتالي هي لا تساهم في إيصال المعنى بقدر ما تساهم في استقرار الجملة قواعديا. أعيد، بعض الكلمات تحمل معنى لكن مو شرط تحمل استقرار من حيث التركيبة القواعدية، وبعض الكلمات اللي تحمل دالة الاستقرار القواعدي اللي احنا نسميه انه تكون الجملة صحيحة قواعديا، مو شرط تكون مشددة إلا إذا أراد الشخص المتحدث أنه يشددها لغرض أو لآخر. عموما في كل الحالات راح نناقش هذا الموضوع. They're longer and have higher pitch. English is a stress-timed language. stress time، لاحظ stress مو sit rest. stress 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 stress. س الاس الفظها فد 15-20% والباقي تاء، مثلا strong stress، بس هذا مو موضوعنا. That means that stressed syllables appear at a roughly steady tempo. يعني تجي بوقع شبيه مستقر بهذه الطريقة، هذا التيمبو. okay. Whereas non-stressed syllables are shortened. يعني شنو؟ يعني يكون non-stressed مختصرات. يعني بدل ما تسمع مثلا I have been here تسمع I've been here or I've been here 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 I've done it بدل ما I have done it. لاحظ هذا اللي احنا نسميه stress على بعض الكلمات و non stress على بعض الكلمات اللي صارت shortened بسبب عدم أهميتها من ناحية نقل المعنى بقدر ما وجودها في الجملة يساهم في استقرار الجملة قواعديا. خلينا نيجي ناخذ أمثلة بسيطة. طبعا in spoken language grammatical words اللي هي auxiliary verbs, prepositions, pronouns, articles usually do not receive any stress. Lexical words however الكلمات اللي بيها معنى أو بيها مدخل قواعدي، الكلمات اللي بيها معنى اللي احنا نسميها lexical words اللي هي vocabulary أساسية بيها معنى، مثلا nouns, verbs, adjectives and adverbs must have at least نحن نسميه content word، كلمات ذات محتوى ذات معنى. must have at least one stress syllable، لازم يكون بيها مقطع واحد مشدد إذا وحدها أو ضمن جملة يكون stress على فد جزء معين. لكن هذا هل يعني أنه هاي قاعدة ثابتة؟ لا، بعض الأحيان إحنا نريد نتحدث على فد مقطع ونشدد عليه، مثلا أقول I did not steal her money، فأنا وين شددت؟ على did not، فهنا البيتش مالتي كانت عالية والستريس كان على did not. I did not steal her money. I did not steal her money.
فلاحظ أنه هنا التشديد ما كان على I ولا steal، على did not لحالة النفي، لإيصال فكرة أنه أنا مو الشخص اللي سرق أموالها. I did not steal her money. لاحظ هنا النقطة المهمة. There are no certain rules that are clear cut. هنا ماكو قواعد محددة أو شروط محددة. You will need to learn the stress of words by heart. ممكن هذا يحتاجك listening أكثر حتى تتعلم على لفظهم، ولهذا أنا اختارت لكم بعض الكلمات للأمثلة حتى نستفيد من عندهم في موضوع stress. مثلا holiday, holiday, alone, admiration, confidential, degree, weaker, nervous, parents, holiday, alone, admiration, confidential, degree, weaker, nervous, parents. طبعا هذا مو كافي بالنسبة لكم حتى تتدربون، لازم أزيد عندكم نسبة الاستماع. فحتى نزيد نسبة الاستماع خلونا نسوي جمب وين على الرسم الصوتي أو الشكل الصوتي للموجات الصوتية لكيفية نطق هذه الكلمات حتى تستفيد أكثر. احنا راح نركز على هذه الكلمات، لكن اكو كثير كلمات. إذا حابين الفيديو هذا وهذا المقطع التدريبي فقط اكتب لي أنه أنا استفاديت من هذا المقطع حتى نسوي سلسلة. إذا استفاديت من هذا المقطع أتمنى تكون مساهمة من عندك، لأن هذا المقطع يأخذ تقريبا من عندي 2 أو 3 أيام لإكمال مونتاجه وإنتاجه. كل دقيقة تأخذ من عندي تقريبا نصف ساعة إلى أكثر لإكمالها، من بداية تصويرها إلى مونتاجها ومشاهدتها بالنسبة لك. فإذا كنت مستفيد من هذا حاول مثل ما وصلتك المعلومة توصلها لناس آخرين، لأنه الغرض من عندها هو الاستفادة ونشر المعلومة ونشر المعرفة بينكم. فأتمنى أنه تأخذ هذا بنظر الاعتبار. نرجع للنقطة الأساسية اللي عندنا، اللي هي أنت فقط مش لازم تسمعها من عندي، خلينا نشوف الرسم الصوتي مالتها من خلال لفظي. طبعا لفظي مو بيرفكت، لكن خلينا نشوف اللفظ مالتها على الرسم الصوتي حتى تتدرب عليها مرة 2 3 4 بحيث تكون مستفيد من عندها استفادة تامة. خلينا نروح للرسم الصوتي مالتها أو الرسم الموجي. مرحبا بكم مرة أخرى. خلينا نشوف الرسم الصوتي لهذه الكلمات وشون يمكن إنتاجها بطريقة مناسبة وصحيحة تحديدا. اللي تشوفه هو الرسم الصوتي للموجات الصوتية، لكن احنا وين نركز على stress لهذه الكلمات تحديدا. ركز على stress لهذه الكلمات تحديدا. فهذه الكلمات اللي عندنا هي مثلا holiday, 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 holiday. طبعا هذا البيتش تشوفه يرتفع وينزل، النبرة الصوتية ترتفع وتنزل. admiration, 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 admiration. confidential, confidential, confidential. degree, degree, degree. weaker, weaker, weaker. nervous, nervous, nervous. parents, parents, parents. مثل ما لاحظت هذا الرسم الصوتي اللي عندنا هو بالتحديد اللي انت تحتاجه. confidential, confidential, confidential. وينزل النبرة الصوتية ترتفع وتنزل. admiration, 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 admiration. confidential, confidential, confidential. degree, degree, degree. weaker, weaker, weaker. nervous, nervous, nervous. parents, parents, parents.